من أسئلته سماحة الشيخ يقول: هل تجوز الصلاة في الطائرة؟ إذا دعت الحاجة إليها أو نافلة. أما الفريضة إذا تيسر أن يصلي قبل أو بعد فهو الأحوط حتى يصلي قائما. أما إذا دعت الحاجة إلى ذلك بأن صار السفر طويل يصلي على حسب حاله ولو الفريضة، لكن يصلي القبلة، يدور مع القبلة حيث دارت، ولو صلى جالسا فاتقوا الله ما استطعتم. لكن إذا تيسر له في الطائرة يصلي قائما ويركع ويسجد وجب عليه ذلك، ويدور مع الطائرة في الفريضة خاصة. أما النافلة لا بأس يصلي قاعدا ويصلي لجهة سيره، كما كان النبي صلى الله عليه وسلم على ناقته يصلي إلى جهة سيره في النافلة.